السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم ديما عند الحاج جيبوا. تحياتي لكم، تحية للجاليه. جيناكم بالجديد ان شاء الله بحول الله. نتمنى la cuisine هذه تنال الاعجاب ديالكم. كما كتلاحظوها ديما produit لاطي، ديما كتشوفوا هذه la cuisine غتكون بالكاسكيت ان شاء الله بحول الله في la hauteur ديالها. ونتمنى ال design هذه الاعجاب ديالكم. كما كتلاحظوا راه جينا حتى الجنب ديال الثلاجه، خدينا واحد ال colonne ديال 20، ال four و micro-ondes ومجورة تحت منه. درنا la machine حدا l'évier ديال 80. بطبيعة الحال درنا الباب ديال le coin باش تستغل le coin، وجينا la plaque عطيناها 90 سنتيم باش يلاه 90 سنتيم، والمجورة تحت منها. بطبيعة الحال غيكون مجر تحت صغير ديال المعالق تحت منه تا هو. وجينا عطينا الشبكة ديال 20 ها هي، وباب هنايا لهاد الجهة هادي تستغل الحوايج وحدين اخرين. ننتظروا الجديد ان شاء الله، وننتظروا la finition، الخدمة في الدقة والكلمة الالتزام. ونتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. شكرا جزيلا.